الباب. هلا بجارتي، والله عندي حكي كثير مستعجلة احكي لك اياه. يلا يلا نفوت نشرب عندك فنجان قهوة. يلا تفضلي، الله يعينك عليك. تفضلي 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 تفضلي. من جارتي. شو اخبارك يا جارتي؟ منيحة. شو اخبارك انت؟ منيحة الحمد لله تمام. والله تعبانة من الحياة كثير، عندي اولادي ونسوان اولادي مغلباتني. مالهم اولادك؟ شو عاملين فيكي؟ والله بجننوني اولادي على الاخر، رايحة جاي فيهم. استنى اجيب لك فنجان قهوة بدي اضيفك. يا بسرعة مش صابرة. بطول المسبحة واستغفر. تفضل القهوة. شكرا. خذي. ايه هاي. تسلمي ايديكي. تفضلي تفضلي. بسم الله. بسم الله. مسك القهواية. الله ميزاك يا قهوتك. ليه انا عايزاكي قهوتي؟ عيب عليك انت في بيتي. انا اصلا جاي احكي معاكي واروح. ايش بدي اقول لك؟ من وين بدي ابلش لك؟ خليني استغفر الله عشان ما بحب احكي على حدا. والله عندي مرت بني مجننتني، بتضلها تشتغل تشتغل ولا بتهتم بحالها ولا بتلبس، مقضيتها شغل، عندها 5 فصعين، بجوز هم اللي مخلينها هيك، شو ما اطلب منها بترد، ودائما تطبخ وتنفخ. بحكي لها يا بنت دبسي نفسها النسوان، ابدا تحكي مع الحيطان. طب شو بدك احسن من هيك؟ في غيرك بعيطوا عليها وانت مش عاجبك العجب. والله صح كلامك، استغفر استغفر الله، بحبش احكي عن حدا. كل هاض وتحبيش تحكي عن حدا؟ حرام عليك اللي بحكي، احمدي ربك. صحيح الحمد لله الحمد لله الحمد لله. انا بحبش اجيب سيرة حدا ابدا ابدا. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. ولا عندي جارة عندها الكلب الصغير غير عوعو بالليل، عو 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 عو، واجع راسي، واحكي لهم زكتوها الكلب ابدا. انا اصلا ما بحب احكي على حدا، استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. ولا جوزة مش خلصان منه، ضايل لي على هالكرشة، جيب اكل ودي اكل، جيب اكل ودي اكل، ويا ريته شبعان. وانت شو وراكي اطبخي له؟ ومش داري بتحكي على هالناس، ترقدي فلانة الثانية فلانة الدجاجة. حرام عليك، انا ولا بجيب سيرة حدا، هيني ماسكة هالمسبحة كل يوم. قد ما تحكي على الناس. هالجارة بخيلة، هاي الضيافة اللي جايبتها فنجان قهوة وشوكولاتة بدل ما تجيب لي بيتزا وتطلب لي من مطاعم. شو طابخة اليوم يا ام محمد؟ والله بجوز اطبخ رز ولبن. وانت حتبلشي بالاكل؟ بس تروحي. طب بساعدك، قومي قومي بساعدك. لا لا ارتاحي انت ريحي حالك. حتى بدهاش تطعميني. يا جبنك الصغير ما شاء الله ما احلاه. تعال تعال يا خالته. روح روح غير بابا طبعا. ماما سألت لي اياها. حطي حطي اللهاية بتمك واسكتي. حرام عليك هيك بتعملي مع ال baby. ماما جابت baby حلو صغير cutie. ماما جابت baby كاكا كابي بكر. قومي قومي روحي روحي، بدي اطرك خلاص. استني استني حط علي الشرح. لا يلا امشي، بدك تروحي انتي. الحق علي اللي جيت اسليكي. بديش اياها سلايتك. روح. إذا عجبكم جارتي حطوا لنا like. Bye. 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 يلا يا ماسا. وين شو وراكي؟ اطبخي له، ردي عليه، هو اللي ماسا. يلا يلا. يلا. إذا عجبتكم لحظة جارتي حطوا لنا like. إذا أزعجتكم 1 2 3. إذا عجبتكم إذا عجبتكم أجع أجع أجع. انا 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 اذا عجبتكم.